نتحدث توا لي زالغوريثم نتاع لي موديول. في لي زالغوريثم تاع الموديول نستحقوا لي فيريفيكاسيون، هذاك علاش انا توا جو لي ماركي باش يكونوا اوضح. Donc les vérifications اللي عندنا titre est composé uniquement par des lettres alphabétiques et des espaces. الآن ما بين الخمسة والمية ولا السكور يلزم يكونوا ما بين 1 و 5. Donc هذوما les vérifications à faire. في الكوريكسيون تاع les algorithmes باش نعطيكم la correction تاع البروسيدور سيزير اللي ديجا احنا بدينا قبيله نحضروا لهم في لي زونتيت نتاعهم. هيا لونتيت نتاعها. Directement on passe à l'algorithme. Donc voilà, حطينا deuxièmement pour dire هذه la réponse à la question 2. Les algorithmes des modules, module bien sûr c'est ce programme. بدينا petit a les modules, le module saisir. Donc هذا l'algorithme. ديما l'algorithme نحطو لونتيت من الأول avec la numérotation 0. ونحطو bien sûr fin حاجات سهلة ما تنسوهمش. bien sûr شنو فيها فات هذايا سيزير حاجة كلاسيك فيها ليكتور نتاع الآن ولا ليكتور نتاع تي 1 دو اي. ما تنساوش الميساج نتاع الليكتور. لهنا زدت الفيريفيكاسيون عملت ريبيتي جوسكا الآن في الانترفال 5 10 pour la vérification اللي حكينا عليها توا. الفيريفيكاسيون هذايا. دونك الفيريفيكاسيون هذي. دونك نكملو. دونك عندنا pour i de 1 à 5 كما قلنا هذه الفام بور، ومن داخل فما عندنا ليكتور نتاع تي 1 دو اي، وحصرناها بريبيتي جوسكا بور فيغ الفيريفيكاسيون. هنا عملنا الفيريفيكاسيون نتاع لي زيليمون نتاع تابلو تي 1 في فونكسيون سميناها فيريف. علاش؟ خاطرها الفيريفيكاسيون طويله شويه، مش كيما نحطو ان دون كيك شوز ونتعداو. دونك هذاك علاش تابع الالغوريثم تاع البروسيدور سيزير، تابع البارتي نتاع الموديول سيزير بلوتو، لازمنا اون ديفلوب اوسي الموديول فيريف اللي هو الفونكسيون فيريف. نشوفوا من بعضنا قبل ما نتعداو الموديول فيريف تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو. نحطوا فيه كان لي فاريابل ولا لي زوبجي اللي استعملناهم في الالغوريثم هذايا. بيان سور ما تنساوش اللي لي فاريابل نتاع لونتيت ما يتحطوش لهنا، ما يتحطوش في التابلو هذا. الوغ دونك حطينا الاي خاطر استعملناه، حطينا الفونكسيون فيريف بيان سور خاطر استعملناها لهنا. نكملوا توا الالغوريثم نتاع الفونكسيون فيريف. فوالا الفونكسيون هذيا باش ترجعنا بوليان. من الاول اللي سامبل باش نعملوا باركور نتاع الشين هذيا. الباركور هذايا نجمو نقفو فيه اتو مومون وقت اللي نلقاو الكونديسيون غالطة، الكونديسيون نتاع اللي الكاركتير يبدا appartient لي كاركتير بيان سور الفابيتيك ou bien l'espace. دونك نقراهم بعدنا. قلنا répéter jusqu'à test égale à fou. عملنا variable intermédiaire سميناها تيست، من الاول حطيناها فري بور اون سوبوزي اللي شين تاعنا صحيحه الكلها. او فور يا ميزور اللي احنا نقدموا اذا كان لقينا كاركتير سافا با ماهوش في الكونديسيون هذيا نحطو تيست فوق، وفي الكا هذيا جوسكا تقف في التيست وقت اللي تيست يقال فوق. دونك تقعد تقدم الريبيتي حاطينها كيما قلنا في زيرو. كل ما تقدم الكونتور يزيد يقدم من الاول، تبدا من زيرو ثم تبدا الكونتور يبوينتي على الكاركتير الاولاني نتاع الشين، يعمل فيريفيكاسيون كان سي بون تيست ايغال فو. ما شيء ما يصير ما تتحطش، ما نحطوش بلوتو فو في الفاريابل تيست ونتعداو. نشوفوا احنا التيست فو ولا لا، ونشوفوا احنا الكونتور وصل للاخر ولا لا. كان واحده من لي كونديسيون هذوما تاع فغي نقصو ونتعداو ليتاب اللي من بعد. سينو نعاودو الباركور يكمل على روحو للكونتور مثلا لانديس اللي من بعدها نتاع الشين هذايا انسي دو سويت.
في الاخر بيان سور باش يكون عندنا في الفاريابل تيست الريزولتا نتاع الفيريفيكاسيون نتاعنا. هالريزولتا هذا لازمنا نحطوها في السورتي نتاع الفونكسيون اللي هي qui apporte le même nom de la fonction. Donc نعملو verif reçoit test. Donc شنو هما لي فاريابل اللي استعملناهم في الفونكسيون هذيا فاريابل لوكال. alors استعملنا الاي واستعملنا التيست. ما تقولوش الاي مشي ديكلاريناه حنا قبيله غادي، لا يلزم نعاودو نديكلاريوه مره اخرى في التابلو نتاع ديكلاراسيون دي زوبجي لوكو نتاع الفونكسيون فيريف. دونك هذا غروسو مودو مش باش نكمل انا لي زالغوريثم الاخرين خاطر الكوريكسيون موجود على الانترنت، نوريه لكم تو سويت الكوريكسيون. حبيت انا نوري اللوجيك معناها كيفاش نوريكم اللي معناتها البروغراماسيون ولا الديفلوبمون تاع البروبليم بالاناليز واللي موديول باللي زالغوريثم هو سهل. سي تو. دونك نوريكم الكوريكسيون تاع لي بروف في الانترنت. دونك فوالا نمشيو للسيت كتاب.net، نمشيو للاني 2017 لي سوجي تhéoriques. ensuite نهبطو الكوريكسيون تاع سيكسيون سيونس مات. فوالا كوريجي دي بروف سيونس مات، نكليكيو على الايكون الحمراء PDF، نستناو شويه الشارجمون. دونك الكوريكسيون هذايا نشوفوه تو دابور. كان نرجعو لغادي دونك بلوتو نقرا من بعضنا. هذه هي الكوريكسيون تاع اكزرسيس 1، هذه هي الكوريكسيون تاع اكزرسيس 2، هذه هي الكوريكسيون تاع البروبليم. نشوفو من بعضنا هو اش عمل في الكوريكسيون هذايا. il n'a pas proposé la même décomposition اللي انا j'ai proposé. هذاك علاش لازم واحد وقت اللي اذا كان واحد يحب يتفرج في الفيديو بلوتو ويحب يتبع في الكوريكسيون هذا لازم يلادابت، معناها وقت اللي يقرا يحاول يفهم، مش يقرا ديريكت هكاك من غير ما يخمم. دونك لهنا البروسيدور هو عمل الريزولتا. نقراو الاناليز رابيدمون. عمل نتاع البروغرام برينسيبال باش نفهمو ديكومبوزيسيون تاعو. معناها عمل البروسيدور افيشي T1 و T2. T1 و T2 هذوما اللي هما افيشي من المفروض ليتا نتاعهم زوز تريي. كيفاش صارت ليتا نتاعهم T1 و T2 تريي هذيا؟ صارت باغ ان انسومبل دو سيكونس اللي هما حطهم لهنا. حط دي كروشي. بالنسبه لنا لي كروشي يتحطوا في الانيسياليزاسيون، مي disons لهنا حط دي كروشي pour dire peut-être une séquence. Alors donc procédure T1 ou T2 triés كيفاش ils ont été triés. تعديو على البروسيدور شونسون. هو سميها بروسيدور شونسون apparemment. كيفاش نعرفوها شنو تعمل البروسيدور شونسون؟ tout simplement نمشيو نشوفو tableau de déclaration des objets globaux. نمشيو نشوفو chanson هي permet de remplir le tableau des chansons، معناها remplir le tableau T1. d'accord. ريتو l'importance نتاع tableau de déclaration des objets. من هو نجمو نفهمو الاسم اللي اختارو هو غاديكا à quoi correspond. اللي احنا قبيله لميناهم الزوز كما تشوفوا لهنا. لميناهم الزوز الرومبليساج تاع التابلو T1 والسيزير الان، لميناهم مع بعضهم في سو بروغرام واحد سيزير. دونك نكملوا نقراو. فين وصلنا؟ احنا قلنا شونسون. شونسون واش عملنا بها؟ الى رومبلي لو تابلو دي شونسون. من بعد عبى التابلو T1 اللي هو من الاول نعطيوه تابلو فارغ هو يعبيه. سكور شنو يعمل؟ سكور قال لك يكونتابيليز لي سكور، يحسب لي سكور، يجينير لي سكور اللي احنا سميناها جينيري. دونك جينيري عطيناها هو عطاها T2 والان. احنا شنو اللي عملنا؟ احنا نهبطوا لهنا نشوفوا لي زونتيت نتاعنا، سميناها جينيري، عطيناها الان والتي. لوردر سي با غراف. احنا بالنسبه لي زوردر نتاعنا ولا نتاعو سي با غراف. الوقت اللي يحط بارامتر من الاول الان من الاول ولا من الان في الاخر سي با غراف. سوف كو اذا كان واحد حط الان من الاول يقعد لازم يعمل لابيل ولي زونتيت بيان سور في لي الغوريثم لازم يغارد لو ميم اوردر.
Donc on a score pour la procédure score pour remplir pour générer le tableau T2. ومن بعدك شعمل بعد ما تعبيت تي 1 وعبت تي 2 على اساس اللي ان معبيه لهنا، على اساس خاطر من بعد هو باش يعبيها لهنايا في ليني واحده. تي 2 هذايا والتي 1 كيفاش تعبيو؟ دونك تعبيو بالبروسيدور trier. Ah pardon, كيفاش ils ont été triés. تعبيو plutôt ils ont été triés par la procédure trier. Donc c'est tout. دونك علاش جينا حنا لهنا باش نشوفوا لي الغوريثم تاع تاعو هو كيفاش خدم. ما حنا عملنا طلنا على البروغرام برينسيبال نتاعو باش نفهموا هو كومون il a décomposé le problème. دونك شونسون احنا عملنا سو بروغرام قلنا سيزير. هو نشوفوا سيزير وين عملها. هو سيزير اللي احنا حطينا فيها الان كما قلنا قسمها على زوز، قسمها سيزير وحدة اللي هي هذه وشونسون. نشوفوا من بعدنا هو عمل في سيزير. عمل pour i de 1 à 5 répéter jusqu'à vérif ainsi de suite. عمل vérification ainsi de suite. هذايا الموديول vérif نتاعو داكور. وهذايا سو بروغرام سيزير اللي هو بالنسبة اللي هو يعبي الآن. et ainsi de suite. أنا نخليكم تشوفوا الكوركسيون de façon intelligente، معناها مش تتبعوا معايا الديكومبوزيسيون وتقولوا شبيه الكوركسيون مش عامل هكا ديجا. حتى كي نشوفوا كوركسيون نتاع دوتر كوركسيون معناها نلقاو دوتر بروبوزيسيون تاع ديكومبوزيسيون de module. Donc voilà.